جيزي تقدم لكم إربان Call Center 2. يا مقنين الزين يا صفران جنحين، هادي مدة وسنين وانا داير عليك la vidéo recherche. الو يا اربن، انا ما فهمتش علاش les jeunes يكسروا راسهم باش يلقاو خدمة. والله ما فهمت. يحوسوا على خدمة باش يتزوجوا مسيو، باش يديروا دار et cetera. انا راني مزوج وانا عايش la belle vie وبلا خدمة يا اربن. كيفاش درت؟ ديت وحده لاباس بها. Ah bon, normal تخدم عليك؟ Normal. Eh ben dis donc. ايه و la vaisselle شكون يديرها؟ إيه دقيقة راني مشغول. Bon, sors de chez moi tout de suite. هيا اوست. اربن السلام عليكم. هاي السلام، غير روح. Oh my box is not baby. Oh. Oh. Bob l'éponge. C'est pas ce que tu croyais. Hein. Allô, j'écoute. Femme au foyer, fixe, non mariée, 78 ans, charmante, adore la salsa et le léopard, pas l'animal, hein. Cherche homme du préférence jeune et riche, surtout ما يعرفش صلاحه. Pas intéressé, s'abstenir, s'il vous plaît. مدام واش راكي ديري؟ راني ندير في l'annonce. وعلاش l'annonce عندي؟ قالوا لي غير ال call center اللي يفريها لك. بصح هذه مش كيش نفريها لك مدام. Mademoiselle, s'il te plaît, hein. Pardon. S'il te plaît. Mademoiselle, سمحي لي madame, mademoiselle. الو يا اربن، عندي licence en français، بصح كاينه حاجة تلفت لي كيفاش يقولوا بعيد الشر en français. هيا فهم. واش من ال dossier هنا ما كاش وين نحوس له. Bon اللي يحب يحوس على ال dossier à vendre. تعيونيش انا. الو يا اربن، حبيت نعرف واش نطابي باش نشوف شحال عندي كريدي. باش تشوف عندك كريدي؟ كنت راقد مسيو؟ اه كنت راقد. بصحتك. Normal خوك فنيان. المهم واش نطابي؟ Dièse 26. نطابيهم في التليفون هادو. Dièse 26 dièse. ايا معليش السمانه الجاية نطابيهم باش. بصح علاه السمانه الجاية مسيو؟ عجزت اربن خو. Oui. اربن حبابك raccrocher ما عجزت الله يسترك يا صحيت. ديرو زعما وحده عيط لك عياك واش دير؟ Raccrocher. Non, c'est vrai raccrocher. الو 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 الو. يا اربن، عندي واحد السؤال يا خو، والله ça fait longtemps حبيت نبوزي ما عرفتش لمن. شحال دوكا يكون في عمرو غريندايزر خو؟ والله حبيت نعرف شحال يكون في عمرو. Épisode 4, scène 1, prise 3. Action. Oh, oh,